بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش ندورو un devis topographique par rapport les coordonnées تاعو الاصليين. هنا on a entamé le devis par rapport à distorsion fictive. On a conservé distorsion هذا ما نقدرش نعرفو les coordonnées تاعهم. Après avoir connu ces coordonnées, on a procédé à un devis. Alors, la première des choses, واش راح نديرو؟ راح نمشي rotation par rapport à la ligne هذه. واش نديرو؟ نديرو copie، copie هذه la ligne نجيبوها هنا، نجيبوها هنا، من بعد راح نحسبو l'angle تاعنا. L'angle تاعنا angulaire. هنا l'angle تاعنا 30، حنا نحوسو نجبدوه 100 grade. باش نجي نديرو format، CV compte، modifier، نديرو هادي principale، drag، ثم نشوفو la vidéo نجيبو، OK، fermer، جبنا 30. لازم ندورو نديرو تاعنا l'angle هذا اللي راهو en grade. عندنا ندور مع le sens هذا مع عقارب الساعة. واش نديرو؟ Rotation ولكن هذه ما ندورهاش، خلوها المركز الدوران هذا، نجي نقولو دور la distance هذا، دور l'angle هذا، هذا c'est 34,142، 142. نقولو OK، يدور لهنا. كتبنا عندنا dessin، انا juste passer هذا، passer ها، نجي نبدو نبدو من la station هذا، آخر نعاودو نبدو station 5، la station 5. شوفو بلي les pattes تاعو راهو دايرين، les pattes دايرين مع الماء كيف كيف، et les altitudes ماهمش كيف كيف. 35 هنا عندو 144، différence تاع 100 متر. الحاجة الأولى واش نديرو هو définition، attribut، rotation، ندورو كامل كامل ندورو كامل، هو définition، attribut، rotation، ندورو كامل، نديرو مثلا l'angle اللي راح داير به، حنا نديرو 100، 100. نشوفو بلي الليل تاعنا راهو طاح لنا هذا سوا سوا. باش نجي نديرو حنا نشوفو بلي la patte هادي 144، هادي 44، 44، 91، يعني لي 100 متر باش rotation de par rapport à ces coordonnées Z. Alors شنو نديرو هنايا؟ نفتحو هنا باش نكتب 100، نقولو غادي نزيدو topographique، modifier les altitudes، هي modifier هنا على هنا 100 بالزائد، نديرها sélectionner هي tous les points de dessin، نقول لها. Très de 2044 عندنا في الصف. وما ننساش حاجة مهمة جدا، واش هي؟ de la distribution topographique ديال هذه attribuée au Z. Sélectionne magnétique. حنا إذا درنا LC نشوفو بلي هذا نديرو هكا la distribution le fichier de points مجموعة من النقاط هنا وراهو يبدل. وبهذا القدر كفاية. نتمنى لكم نهار سعيد والسلام.